مرة دعيت على البيت الأبيض أنت؟ نعم. بقصد ولا من غير قصد؟ بقصد. شو دعيت عليه قلت اللهم جلل البيت الأبيض بالسواد. بالسواد. كانت ما أمريكا متحيزة من زمان يعني. تاريخيا. ما مضى أسبوع أسبوعين إلا حصلت أحداث سبتمبر. أيوة. في أمريكا. ما استدعوكاش CIA عام 2001 شيك. صحيح. فجماعة CIA أوعزوا للمخابرات الإسرائيلية التحقيق معي. قالوا لي أنت قلت هيك في إحدى الخطب؟ قلت نعم أنا قلت. قلت قالوا لي ليش تقول هيك؟ قلت لأنه أمريكا متحيزة لكم، موقفها غير موضوعي غير حيادي. قال طيب شو بتقصد بالحداد العلم الأسود؟ قلت مشان تحد، ترفع العلم الأسود حدادا. قالوا لي يعني معناته أنت لك علاقة في جماعة القاعدة؟ لا أبدا. أنت ادعي وإحنا بننفذ. لا حول ولا قوة. قلت أبدا. قالوا لي كيف اللي صار؟ قلت لهم أنا ذكرت اللهم. معنى اللهم يعني يا الله، إذا أنا خطابي إلى الله، مش خطابي لا ابن لادن ولا خطابي للشعب، أنا بخاطب الله. فإذا الله استجاب لدعائي أنا إيش خصني في الموضوع؟